صافي الاخوان قلنا لكم تعطى الامر للاعلام التونسي باش انه يساند الاعلام الجزائري، تعطى الامر باش انهم يوقفوا مع الاطروحه والطرح الجزائري. هادشي واضح، ما يمكنش الاخوان الكميه البلاطو هاد التوانسه اللي ما كانوش كيهضروا ولكن كيهضروا دابا وكاملين بدون استثناء تقريبا مع التوجه الجزائري. نسمعوا وعلاش كيف كنشارك معكم الاخوان هادشي باش نشوفوا الفرق. راه عندنا شنو قال الاعلام الغربي والاعلام الافريقي، ما يمكنش هاد الناس كاملين غالطين والجزائر وتونس هما اللي صحاح في هاد القضيه هادي. حنا ما غير الحق. غنسمعوا هذا المقطع هذا فيه سرديه تاريخيه، ما هي سرديه تاريخيه ما عرفتش كيما عرفت منين جابوها، وفي بعض المغالطات قالت الاحتجاجات في العيون والاحتجاج في الداخله الساقيه الحمراء قال لك، وزيد اكثر من هكا قال لك هذه نفس الهضره، قال لك راه كاين ربما قضيه فيها اطلاق النار ما اطلاق النار، لدرجه ان واحد في البلاطو قال لي خصو نغيروا المنظور ديالنا لهذا الشيء. قال لي لا، في الاخر جبد لك الفوسفات. تونس ما حاملاكش لا قبل الفوسفات. تبع معايا اشنو قالوا في اخر الفيديو. خصنا ناخذوا موقف الاخوان، خصنا ناخذوا موقف، ما خصناش خدنا موقف مع الدول الكبار حتى هادو خصنا ناخذوا معاهم موقف. تبع معايا في اخر فيديو نشوفوا الموقف اللي ممكن حنا نديروه. تبع معايا. شكرا ابتسام. بالطبيعه رحبت انت بالساده المشاهدين، عاود نرحب بكم في اطار فقرتك الخاصه بك. الفقره اليوم من وكاله الانباء الصحراوي، اي باعتبار وانه في علاقه بالازمه ولا قرار الامم المتحده المتعلق بالصحراء الغربيه. سمعنا السجال وسمعنا الاستقطاب الثنائي المغربي الجزائري في وسائل الاعلام، وسمعنا الناس كله، لكن معناها رأي المتعلق بهم القضية في حد ذاتهم من الداخل الحقيقة ما خذاش الصدى الإعلامي اللازم، واللي من خلالهم هما نجموا نبنيوا فكرة نجم تكون موضوعية من خلال سماع الأطراف الكل، باعتبار وأنه نفس الموضة تقريبا حتى في غزة نسمعوا في الوسطاء وما نسمعوش أصحاب القضية الأصلية. وبالتالي اخترت انه يكون المقال هو المقال اللي اصدرته وكالة الانباء الصحراوية، ولا مش هو مقال معناها في تحليل او غيره، او لكنه نقل لتصريح لرئيس جمهورية ما يسمى بالصحراء الغربية، جبهة هو الامين العام لجبهة البوليزاريو السيد ابراهيم غالي، واللي التصريح هذايا معناها يقول انه مجلس الامن الدولي ذكر فيه شعب الصحراء الغربيه وجبهه البوليزاريو بالاسم، وذكر كذلك تقرير المصير، وبالتالي معناها فانه يعتبر انه القرار اقر مبدا تقرير المصير وانه يرحب بالقرار، وبالتالي يقول انه ما فماش وجود والا ما فماش سيطره فعليه لدوله المغرب على الصحراء الغربيه، باعتبار انه القرار تضمن تمديد بعثة الأمم المتحدة للإشراف معناها على الاستفتاء بما يعكس التزام الأمم المتحدة بحل القضية، ويقول أنه العنصر الحاسم في حل المعادلة في النزاع في الصحراء الغربية هو الشعب الصحراوي وجيش التحرير، وبالتالي عليها أن تواجه مؤامرة ما أسماه بالعدو المغربي. علق كذلك على خطاب ملك المغرب، وقال انه معناها المغرب يصدر ازماته الداخليه ويحاول تغطيتها بالقرارات الامميه التي لم تكن في صالحه ابدا، وان خطاب الملك المغربي سجل قبل صدور القرار، وقد اخذ فقره واحده صغيره من هذا القرار وتجاهل الباقي. في النهايه اشاد بالموقف الجزائري الثابت، ويقول انه في النهايه يلزم استعراض البيانات الجبهه الموجهه للمجلس حول استعدادها للتعاطي معه من اجل الوصول الى حد عادل للنزاع في الصحراء الغربيه. الحقيقه الموقف معناها يخليك تزيد تولي عندك اكثر معناها استغراب، ويخليك تزيد تبحث اكثر، باعتبار وانك عندك زوز اطراف، الطرف المغربي يعتبر وانه القرار انتصار ليه، وعندك الطرف الثاني الطرف الصحراوي يعتبر انه القرار انتصار ليه، وعندك سياسيا طرف متحفظ باعتبار انه ما شاركش في التصويت، تحفظ عن تصويته الطرف الجزائري، وتقريبا ما فماش زاد تصريح رسمي من الجزائر او الحليف الاول لجبهة التحرير في البوليزاريو. على هذاك
اخترت المقال هذا اللي اكيد باش يكون عنده معناها تبعات في النقاش هنا في الاستوديو، خاصة انه مفهوم تقرير المصير يزيد يخلي القرار تقريبا من قبيل إثارة البركان، وكأنه كان بركان هادئ، وأنه جينا وحيرنا القضية هذه. ما فماش مجلس الأمن بعد ما كان معناها يحل القضايا بتاع الأمم والشعوب، أصبح وكأنه يحير القضايا، وكأنه القرار هذه باش يحرك السواكن، وكأنه ينجم يزيد يهز المنطقة ولا المنطقة الكل إلى أزمة أكبر. الحكم الذاتي ما فماش التصورات متاعه. إذا ما زلنا نتحدثوا على انتصارات إعلامية من الطرفين، وميدانيا ما زال ما فما حد شيء واضح، بل بالعكس يبدو أنه فما تحريك للسواكن في الاتجاه السلبي. هاي باش نفهموا اكثر التفاصيل الموضوع هذا باش نعطيك الكلمه طارق الكحلاوي وقت نحكيو على تصويت اعضاء مجلس الامن الدولي التابع للامم المتحده نهار الجمعه 31 اكتوبر 2025 لصالح خطه المغرب للحكم الذاتي في الصحراء الغربيه. ملف الصحراء الغربيه اللي تكتب عليه برشا وتحكي عليه برشا وكان محط برشا خلافات وبرشا نقاشات. هذا القرار في البدايه ماذا يعني؟ ولو كنت تفسر لنا اكثر حتى للناس اللي تتبع فينا ملف هذايا طارق، على الاقل حوصه باش الناس تفهم جديد على ضوء شنو صار قبل. تفضل. هو ملف الصحراء الغربية يعكس صراع داخل الأمم المتحدة، مش متعلق فقط بالجزائر والمغرب، ما يتجاوز ذلك. يتعلق بموضوع أساسي كان نعرف البعض كان سمع كلمة تتعاود في بعض التقارير الإخبارية، مسألة تصفية الاستعمار. ذكر جبنا نحن سليم الغماني لهنا، عملت معنا بودكاست قبله داير قبل ما نجيبوه، هو أستاذ قانون دولي، عمل معناتها تلخيص لهالحكاية هذه. هو الأمم المتحدة كي تأسست بعد الحرب العالمية الثانية كان في سياق متاع التوازن بين زوج قوى جديدة، صعود نظام ونهاية نظام، لكن زاد كان في بدايات حركات التحرر في العالم وما سيصبح ما نسميه تصفية الاستعمار. وشيئا فشيئا القانون الدولي والقرارات الدولية خاصة في الذروة متاعها في السبعينات وصلت إلى مرحلة أصبح أحد المراجع الأساسية للقانون الدولي هو مسألة تصفية الاستعمار. في السبعينات جستمو صارت هالحكاية هذه، الموضوع هذا متاع الصحراء الغربية. الصحراء الغربية هي من الأمثلة الواضحة على اقتسام العالم، يسميه السكرامبل فور أفريكا، اللي تعمل في مؤتمر برلين في آخر القرن 19، وتم تقسيم إفريقيا إلى مجالات نفوذ، كل واحد باش ياخذ لقشة. الفرنسيس والسبانيور اختلفوا على المنطقة هذه اللي تمشي من وهران بتدخل في وجدة، قاعد تشكيل كيفاش نتعاملوا مع وهران. الفرنسيس سيطروا على قسنطينة والجزائر ومن بعد خذاوا وهران بالعنف. ثم المغاربة والسبانيور قاعدت الإشكالية به حتىش للموريتانيا اليوم كيفاش نتصرف. ولهنا تم تقسيم المنطقة بقرارات مؤتمر برلين، اللي فرنسا تاخذ الجزء الذي يسمى اليوم المغرب الأقصى، وإسبانيا تاخذ الجزء الذي يسمى اليوم الصحراء الغربية. خرجوا الفرنسيس في إطار الحرب المغربية للتحرر واللي نحن كنا ندعموها، وكان جزء من حركة تحرر وطني مغاربية، وكان فما تقارب بين تونس والجزائر والمغرب حركات التحرر. وأصلا كان تم إعداد مشروع اتحاد مغرب عربي قبل الاستقلالات، قبل الاستقلالات كان فما مكتب المغرب العربي للتحرر في القاهرة ويمثله عبد الكريم الخطابي، وكان فما انسجام كبير راهو بين حركات التحرر التونسية والجزائرية والمغربية. خذت المغرب الاستقلال، لكن وقتها الملك محمد الخامس الله يرحمه أب الحسن الثاني كان نهار الاستقلال قال غير مكتمل هالاستقلال هذا، وكان يقصد الصحراء الغربية. لكن في المقابل الصحراء الغربية اللي قاعدت عند السبانيور اللي ما خرجوا منها كان منتصف السبعينات بضغط أمريكي وانتر بارونتيز. كيسنجر نفسه كان يضغط على فرانكو، وقت فرانكو الزعيم الدكتاتوري القديم في آخر حياته وقتها في 75. وقتها اللي تم الخروج وقتها الحسن الثاني عمل ما يسمى المسيرة الخضراء 350,000. لكن يلزم التذكير اللي البوليزاريو جبهة هذه اللي توا ممثلة رسميا في الاتحاد الافريقي الجمهورية العربية الصحراوية،
بدأ الصراع من أجل تحرير الصحراء الغربية قبل ما يخرجوا اسبانيول. ويقولوا مؤسسين البوليزاريو واللي مشاو حتى القيادات مغربية سياسية، عبد الرحمن بوعبيد وغيره في بداية السبعينات وقت اللي تأسست البوليزاريو وتأسست لتحريرها من إسبانيا، قالوا له بدعمونا، ما تمش دعم مغربي لذلك. كانش المغرب تحب تعمل مشكل مع إسبانيا. يعني الموضوع من الأول كان مطروح، ما يسميوه البعض الشعب الصحراوي اللي هم عندهم لهجة مختلفة، داير كي تسمع عربيتهم عربية مختلفة، عربية حتى مختلفة على الموريتانيين انتر بارونتيز. المغرب تعتقد ملخص الموضوع أنه تاريخيا داير حتى في المحكمة الدولية المنتصف السبعينات وقت اللي تم الحكم، أنه المغرب حجتها الرئيسية هو الإمبراطوريات المغربية المتعاقبة اللي نفوذها يمتد حتى اليوم موريتانيا وحتى بعض السنغال داير. والمحكمة الدولية تقول لك أنا عندي ناس قبائل تقول لك لا، في النهاية نجم نكونوا قمنا بموالاة المخزن المغربي سيرتمو، لكنها من دون تولي كا كان فما مواجهة حقيقية وقت اللي دخل الجيش المغربي في إطار المسيرة الخضراء، لكن دخل الجيش في النهاية، ما دخلوش فقط الناس اللي هذيك اللي بيه فايدة. كانت فما مقاومة كبيرة من البوليزاريو للجيش المغربي. وقت بدأت الحرب بين البوليزاريو، كانت بين البوليزاريو واسبانيا ولا بين البوليزاريو والجيش المغربي. وهنا بدأت المشكلة. من الأول راهو القذافي كان داعم بشكل أساسي لتسليح البوليزاريو ضد المخزن المغربي في إطار العرك بين القذافي والحسن الثاني. لكن وقت الجزائر تدخلت باش تعتبر عندها اللاجئين الصحراويين على أراضيها مسلحين من القذافي باش تولي لهم مشكلة يعني. لكن فما المشاكل القديمة بين الجزائر والمغرب بما فيها المشاكل الحدودية زاد اللي بدأت من وقت الاستقلال داير. لهنا تشكل الصحراء الغربية زادت قوات في التنافس المغربي الجزائري اللي يتعلق بقيادة المنطقة في النهاية. من يقود المنطقة هذا هو عموما، وما نجموش يتفاهموا لأنه تركيبة النظامين مختلفة تماما. لكن ما لا يمكن نكرانه اللي فما مشكل حقيقي في علاقة بالناس القبائل اللي تسكن في الصحراء الغربية في قبول مبدأ السيادة المغربي. فما على الأقل انقسام، شو ما نقولش اللي جزء كبير منهم، لأنه المقاومة اللي صارت للجيش المغربي في منتصف السبعينات من قبل البوليزاريو كبيرة وكبيرة جدا، لدرجة أنه المغرب عملت حائط ترابي رملي طيلة الصحراء الغربية، حفرتها براتيكمون باش ما ينجموش يعملوا عمليات حرب العصابات. حبيت نقول اللي في نهاية الأمر الصراع هو هل هي تصفية استعمار أم هو موضوع داخلي مغربي. هذا هو شنو اللي صار قبل. الأمم المتحدة كانت تعتبر من بداية هذه القضية أن قضية الصحراء الغربية هي في إطار تقرير المصير، وهي في إطار مسار تصفية ما تبقى من الاستعمار. هذا كان الموقف الأصلي للأمم المتحدة. شنو التغيير اللي صار في هالقرار هذا؟ أنه لأول مرة يتم الإشارة في التمهيد، خاطر القرار هذا تم بمراحل، تعدى بمراحل. آخر مسودة اللي تعديت في النهاية ولد قرار بقي مسألة السيادة الغربية السيادة المغربية موجودة في البريومبول، موجودة في التمهيد. وذلك اللي خلاه دور هو عملوا تصريح، راهو الجزائر عملت تصريح، أحمد عطاف وزير الخارجية فسر دخل في تفاصيل علاش خذات الجزائر الموقف هذاك. قال نحن حاولنا نحيو السيادة المغربية من كل تفاصيل القرار، لكن في الآخر قعدت. علاش؟ الخطر اللي عمل القرار هي الولايات المتحدة والأطراف الغربية. لهنا ما فماش إمكانية أنه نحيو الاتفاق الديل متاع دونون بين المغرب وواشنطن في عهدة ترامب الأولى، التطبيع مقابل الاعتراف بالصحراء الغربية كأساس رئيسي لأن وصلنا للنقطة هذه. ما فماش معناتها. فما بعض الناس يقول ليش مدخل تطبيع معناتها ما فماش عملية تطبيع صارت بمبدأ الدونون اللي هو مبدأ معروف في العلاقات الدولية بالشكل الفاقع. هذه أكثر من هالحالة هذه دور برقيتين فرد وقت. ترامب الاعتراف بالصحراء الغربية، الملك محمد السادس قرار الاعتراف بالكيان في نفس النهار معناه. لكن زاد يلزم نقولوا اللي المغرب لعبت أوراق زاد خاصة في أوروبا. الشيء اللي زاد قوة التوجه هذايا هو تذكرش في عام 22 بعد الكوفيد المغرب سيبت آلاف المغاربة في سبتة ومليلة. البوليسية المغاربة اختفوا بالحدود، اختفوا تماما، ما فماش. آلاف المغاربة نقزوا في سبتة ومليلة. بعدها بأشهر قليلة اعترفت إسبانيا
بمبدأ أنه قضية الصحراء لا تنتمي إلى تصفية الاستعمار، بل هي موضوع متعلق بالسيادة المغربية وكيفاش باش نعملوا حكم ذاتي ولا كيفاش. ومن غاديك بدأ في دومينو. فرنسا حتى بالمشاكل اللي كانت عندها، كان عندها مشاكل مع المغرب، لكن في إطار التحالف الغربي الجامع بقيادة واشنطن مرة أخرى اللي الحجر الأساسي كالاعتراف المتبادل بالصحراء التطبيع، مشي عمل لي في دومينو. اخرتها بريطانيا قعدت القوة الأوروبية الوحيدة إلى الأشهر القليلة الماضية اللي مش موافقة على المبدأ هذايا. عينت دايور مبعوث مش تابع وزارة الخارجية البريطانية، يتبع أحد المنظمات الدولية اللي تخدم على الوساطة بين الجزائر والمغرب، وعينته مبعوثها الخاص للجزائر، ومشي أكثر من مرة للجزائر بين لندن والجزائر لمحاولة إيجاد قرار متفق عليه. حاولت بريطانيا بارامو تلعب هالدور الوساطة، لكن في النهاية مرة التوجه العام لواشنطن اللي هو الإشارة إلى السيادة المغربية في البريومبول، مع في الآخر هاكا أشاروا في القرار تقرير المصير مازال موجود، هاكا موجود تقرير، لكن أول مرة قرار الأمم المتحدة يتضمن إلى المسألة ولات متعلقة أيضا بالسيادة المغربية، وأنه الحكم الذاتي هو المقترح المغربي اللي تعمل في 2007 هو باش يولي الأداة الأكثر أو الوسيلة الأكثر نجاعة هكا معناتها اللي تنجم تحل قضية الصحراء. وهذه ما تنجمش تنكر اللي في إطار كما قلت المرة اللي فاتت، هذه استتبعات ما بعد حرب غزة. كل من وقف مع الكيان راهو سيتحصل على مكافأة عمليا، بغض النظر على أصل المشكل اللي هو في الأصل نورمال ممكن نحلوه في بيناتنا كعرب وكمغاربة بإطار ودي ما يوصلش له المستوى، ما يوصلش يولي أداة للمقايضة أنه يدخل لنا الكيان مش فقط للمغرب، اساسا للصحراء الغربيه. الكيان داخل راهو استثماراته في الصحراء الغربيه تحت عنوان الكيان معروف بالتكنولوجيا الزراعه في المناطق القاحله، داخل بمشاريع كبرى في الصحراء الغربيه نفسها. يولي الكيان في ظهرنا لهنا بسبب مشكل كنا نجم نحلوه مع بعضنا. للاسف هذا وين وصلنا في هذا المسار اللي تعبنا كمغرب عربي وضيع علينا كثير من الفرص. بعد كنا نمشيو في مسار توحيدي، مسار حتى فيدرالي، مسار تعاون، إلا أنه وصلنا لحالة الانقسام هذه وتدخل القوى الأجنبية خاصة الغربية وبما فيها الكيان في هذا الوضع الجديد. يعطيك الصحة طارق، كان مهم جدا على الأقل الناس اللي تبع فينا باش تفهم تاريخ وتفاصيل الملف الصحراء الغربية بكل تشعباته وطبيعة النقاشات والخلافات والمقاربات التي طرحت في علاقة بهذا الملف. نذكر الجديد هو تصويت أعضاء مجلس الأمن الدولي نهار الجمعة 31 أكتوبر 2025 لصالح خطة المغرب الحكم الذاتي في الصحراء الغربية. فهمنا مع طارق تفاصيل الملف هذايا وماذا يعنيه في السياق الماضي وفي السياق الحاضر مع كل هالتغيرات الجيوسياسية اللي قاعدة تعيش على وقع المنطقة اليوم. ونعطيك الكلمة سرحان، تفضل. ابتسام، الملف هذا تاريخيا يعود إلى فترة السبعينات كما كان يحكي طارق، فترة الإسبانية وفيها الكثير من التفاصيل التي يطول شرحها. بالنسبة للمبادرة المتعلقة بالحكم الذاتي تعود إلى فترة 2007 قدمها المغرب، ومرت من 2007 إلى حد الآن بفترات معناها مختلفة من حيث نسق التعاطي، من حيث التواتر في مستوى الحديث عليها، فترات فيها وعليها خاصة في علاقة بالسياسة الخارجية المغربية وكيفية إدارة هذا الملف، لأنه الملف هذا يحتاج أساسا إلى لوبيات ويحتاج أساسا إلى علاقات خارجية قوية جدا واصطفافات خاصة في علاقة بالسياسات الدولية. التفاصيل المتعلقة بالحكم الذاتي اللي هي مسألة سياسية، لأن خرجنا من المسألة التاريخية للمسألة السياسية. مفهوم الحكم الذاتي هذا اللي تم التفاوض عليه وتم اقتراحه فيه تفاصيل مهمة جدا. يعني وقت اللي نحكيه على الحكم الذاتي نحكيه على الصحراء الغربية هذه اللي عندها صلاحيات فيما يتعلق بالمسائل الإدارية، صلاحيات في ما يتعلق بالبنية التحتية، المسألة الاقتصادية، المسائل إدارة الشأن اليومي، الحياة اليومية، الصحة، التعليم، السكن، غيره. لكن لهنا نحكيه على الصلاحيات المركزية في علاقة بالمغرب. هذه صلاحيات ذاتية، لكن فما صلاحيات مركزية اللي هي أساسا امتدادات للدولة المركزية من حسب الطرح السياسي هذا، تتعلق أساسا بالمغرب، واللي هي أساسا العملة الموحدة، السياسة الخارجية، الدفاع، وكل التفاصيل هذه اللي هي تتسمى أساسا تفاصيل سيادية. وبالتالي الطرح هذا في زوز عناصر هذوما.
المصادقة عليه أو السير فيه بشكل رسمي خلف زوز معناها ردود أفعال مهمة جدا داخل الصحراء الغربية. فما ناس تعتبر أنه هذا معناها هذا إنجاز، واللي هم الناس أساسا اللي قراب من المغرب، هذا إنجاز وهذا ما كانت تصبو إليه الفعاليات السياسية داخل الصحراء الغربية. فما ناس تعتبر أن المسألة دي مسألة سلبية، كما كنا نسمع قبيلة في التصريح متاع إبراهيم غالي وغيره، يعتبروا أن المسألة هذه لم تنصف الصحراء الغربية، وهم أساسا الناس اللي قراب أساسا من الجزائر، وبالتالي فما انقسام كبير حتى في علاقة بالرد على هذا. خارج الصحراء الغربية نحكي على زوز عناصر أساسية اللي هي فاعلة أساسا في الملفات، الجزائر والمغرب. بالطبيعة المغرب رحب كثيرا بهذا، وسمعنا نحن الكلام اللي قالوا ملك المغرب. وفي علاقة بالجزائر فما تصريحات ذات تستهجن هذا وتدفع في سياق التراجع عن المسألة دي، واللي هي يبدو لي مسألة صعبة جدا. لكن فما في هذا الكل ابتسام فما مسألة مهمة جدا. أنا سمعت تصريح كبير مستشاري ترامب اللي هو مسعد بولس اللي يتحدث شنو يقول. هذه مسائل لازم نقراها جيدا. يقول أن الجزائر ليست طرفا في المعادلة هذه. الجزائر ما هيش طرف أصيل في المسألة وما عندهاش علاقة مباشرة بالملف هذا. يقول أنه المغرب والسياسة المغربية سياسة حكيمة، ويتحدث عن ملك المغرب على أساس أنه ملك حكيم وأدار هذا الملف بشكل حكيم جدا. هذا مش خافي على الناس واللي تبع في المسائل هذه. الاصطفاف متاع الولايات المتحدة الأمريكية جزء منه فسروا طرق قبيلة والعلاقات هذه، وخاصة مسألة التطبيع والعلاقة مع الكيان الصهيوني وغيره. وبالتالي يعني الديناميكية هذه راهي كانت منتظرة ومتوقعة بشكل كبير جدا. ما يعنينا نحن لهنا مسألة هذه مش مسألة جغرافية بعيد علينا، في المستوى الجيوسياسي مش بعيد علينا، مسألة على حدودنا أساسا. ونتحدث على أنه نحن كتوانسة معنيين بشكل مباشر بالملف هذا. تقديري الخاص على السياسة الخارجية التونسية وعلى وزارة الخارجية التونسية وعلى كل السلطة التنفيذية في تونس أن تأخذ المعطيات الجديدة بعين الاعتبار، خاصة في علاقتنا بالمغرب وفي علاقتنا بالجزائر وفي علاقتنا بالصحراء الغربية، لأنه هذه المعطيات هي معطيات جديدة وما لازمناش نقعدوا ديما فك المسألة متاع أنه نحن نتفاجئوا قرارات كيفك وساعات نعملوا رد فعل ماهوش مناسب بالنسبة للدولة التونسية. عندنا خبرات معناها في علاقة بالسياسة الخارجية، الناس عندها وعي كبير جدا وعندها إلمام. يبدو لي يجب معناها أنه يكون التكتيك في علاقة بالسياسة الخارجية التونسية مختلف تماما على المسارات اللي مشينا فيها سابقا. واضح طلبت التفاعل قبل ما نمشي لفقرة بالأرقام. في إطار تصريحات مسعود بولس اللي يبدو أنه خذا الملف بتاع شمال أفريقيا وحتى أفريقيا، هو حتى عنده تدخلات في نيجيريا. مسعد بولس هو لبناني الأصل وعاش في نيجيريا وعنده اهتمام بأفريقيا. عنده زاد تصريح يقول فيه أنه القرار الأممي بشأن الصحراء الغربية أقر بحق تقرير المصير، وأشار إلى ذلك بشكل واضح، وهو الأمر الذي قبل به المغرب. الحقيقة الموقف اللي خذته الأمم المتحدة وحتى كما حكيتوا أمريكا وإسرائيل يبدو أنه موقف غير حاسم، ويخلي طرفي النزاع بالنفس المسافة اللي باش تكون عنده تقريبا تبعات ما تنجم تكون كان مواجهة. وبالتالي مش على تونس أنها تحضر دبلوماسيا وفي مستوى معناها وزارة الخارجية كهو، لازم حتى تحضر معناها من تبعات عسكرية تنجم تصير ولا مواجهات تنجم تصير معناها بين الطرفين، باعتباره أنه وقت اللي يكون قرار معناها غير مرضي للطرفين أو غير حاسم، ما يعطيش حد حسم نهائي، ما نجم يكون في النهاية إلا معناها نهايته أنه يصير مواجهة. وإلا هو المشكل اللي هو تقرير المصير موجود ديما، تم الإبقاء عليه بطلب جزائري. لكن الجديد وين؟ أنه أول مرة يتم الحديث في قرار أممي على سيادة مغربية، وقت اللي الأمر الواقعش فيه ممارسة بالعنوة ولا بالاتفاق لسيادة مغربية. وخاصة حكيت عليه المرة اللي فاتت ومتوقبلي كما أشرتلوش، أهم حاجة الاستثمار في قطاع الفوسفات بشكل أكثر حتى من اللي موجود في بقية المغرب، واللي هي الصحراء الغربية فيها أحد أكبر مجالات خزانات الفوسفات في المغرب موجودة في الصحراء الغربية. ولهنا الأمر الواقع، فكرة الأمر الواقع كي تضفي لها قرار أممي لأول مرة يذكر سيادة مغربية، فإنه هذا عمليا يخلق الإطار اللي نجم تولي فما اتفاقات دولية. وديجا فما اتفاق بين المغرب والاتحاد الأوروبي حول استثمارات أوروبية في الصحراء الغربية، ديجا تم إمضاؤه، توا تفعيله مش ولي أسهل.
بما انه فما اساس اممي لفرض امر واقع معين، لكن جوستومون هذا لا يعني هل ستلقى القبول من الطرف المقابل؟ هل هذا يعني انه انتهى الموضوع؟ لا طبعا، لانه موازين القوى سور تيران زاده فيها الامر الواقع المغربي، لكن فيها ايضا حضور ل عدد كبير من الصحراويين اللي توا حتى لو كان ما يمارسوش عمل مسلح في انهم يقوموا مسيرات في بما فيها في الساقية الحمراء في عديد العيون وغيرها، في عديد المناسبات. وفما ايضا معناتها عندك معناتها طرف مسلح على الحدود في مخيمات تندوف معناتها الحدود الجزائريه المغربيه، وهذا يعني اللي اسس الصراع لا زالت قائمه، واللي قرار اممي لا يمكن ان ينهي الصراع في حاله. وتونس باش تتاثر بشكل مباشر. واضح. يعني كما شفتوا الاخوان، الاعلام بصفه عامه الاعلام التونسي غادي مع التوجه الجزائري. حنا قلنا واحد الوقت راه ما فاهمينش، وفعلا ما فاهمينش هما القضيه، طبيعه القضيه، وما فاهمينش الحيتيات ديالها، وكيصطفوا في جانب الجزائري ما بغاوش يبقاو في الحياد. شنو المعمول الاخوان؟ المعمول مادام كاين هذا النظام ديال قيس سعيد راه ما عمر اننا نصطفوا مع تونس في هذه القضيه دي، لان تونس صافي مشات كلاتها الجزائر. ضروري خصنا نوقفوا حنايا براد فير، ما نبقاوش ندوزوا هذا الشيء. هذيك المقاطعه ديال التمور، علاش لا ما تكونش مقاطعه التمور؟ ما عندنا ما نديروا بهذا التمور، هذا ما عندنا ما نديروا بهذا التمور، خصو يوصلهم الصهد. كاينين شركات، كاينين شي وحدين عارفين انهم مستثمرين في المغرب وعارفين القيمه المغرب، اخويا خص الميساج يوصل. وهذوك المغاربه اللي باقي كيمشيو لتونس السياحه، اخويا فين غتمشي لتونس دابا؟ راه خصنا ناخذوا واحد الموقف الاخوان. هذا الموقف الا ما خدوش المغاربه دابا، خدينا موقف مع فرنسا ومع اسبانيا، ما كاينش ناخذوا موقف مع تونس. على الاقل يبدلوا اللهجه ديالهم، اللونغاج ديالهم، خاص هادشي يوصل، خاص الاخوان هادشي يوصل. واللي كيكتب في السوشيال ميديا غير يكتب ويمشي في التعانق وكلشي، انه بغيت تبقاو مزيان مع المغاربه بقاو في الحياد، على الاقل ما تشوهوش الحقيقه. والحقيقه الاخوان كيشوهوا الحقيقه. السر التاريخي ما هو سر تاريخي، الوقائع ما وقائع، واللي يعني لي بريكسيون ديال المستقبل كيقول لك لا راه هادشي ما عمرو يكون، راه ربما تكون شي حاجه، بغى يدير لك احباط، بغى يدير لك احباط. هما غادي مع الهيد ديال الجزائريين كيصرفوا عليهم، ما عندك ما دير. ولكن خصنا ناخذوا موقف الاخوان، خصنا ناخذوا موقف، لا تونس لا موريتانيا. حنا ما بغيناش شي حليف يكون ضعيف، ولكن عندنا شي واحد ماشي حليف، خصنا نعرفوا واش فريمون حليف ديالنا او عدو صريح خرجنا فاس ديريكت. لان فعلا الاعلام التونسي خرج ليها فاس بالخبز ديالو، خرج ليها فاس. تفاعل في هذا الموضوع وعطيني الراي ديالك، ومازال غنشارك معكم مقاطع ديال دول اخرى كيفاش شافوا الموضوع. الدول اللي ما تابعينش، ما واخدين لا كاشي لا والو، وما كتصرف لنا الجزائر لا والو، كيفاش شافوا الموضوع بكل حياديه، حتى نقول لك الشيء اللي كاين. تفاعل معايا وعطيني الراي ديالك في هذه القضيه. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. تهلا.